فاكرين في افلام الابيض واسود زمان، واول ما ابتدت الافلام تبقى الوان يجي لك مشهد الست الاصيله اللي مستنيه جوزها يرجع من بره وتقلعه الجاكيت وتاخده عشان تعلقه، وهوب تلاقي شعره واحده على كتف الجاكيت او المنديل اللي فيه روج في جيبه، وينادي عليها جوزها في نفس الوقت، تقوم ترجع المنديل مكانه وتقول له ايوه يا حبيبي جايه، وتبقى دي البدايه. هتراقبه ازاي وتكشفه امتى وتمشي وراه مين، وفي اخر الفيلم تكتشف انها كانت نزوه. والسؤال المهم، الشعرايه اللي على كتف الجاكيت دي ازاي كانوا بيثبتوها والنبي؟ بس دي حاجات راحت عليها خلاص وقدمت قوي. دلوقتي في الموبايلات والمسجات وايش ايميلات وفيسبوك وغيره، سهل قوي تفضح اي زوج، وسهلت قوي فرص التجسس عند الزوجه. ده في واحد بريطاني اخترع جهاز لفحص ثياب الزوج ومقتنياته الشخصيه لتسهيل المهمه على الزوجه، وعامل مركز لتعليم فنون التجسس. 40% من رواده ستات. بيقول لك ان الستات هناك بيستخدموا احدث الاجهزه في التصنت والتصوير والتسجيل عشان يراقبوا ازواجهم، والحجه الاطمئنان. والستات العاديه بقى اللي زي حالاتنا مش بتوع المخابرات دول، تلاقيها تقول لك لازم اقلب في موبايله احتياطي اطمن طبعا، ونهاره سوري يعني اسود لو خطفوا منها وقال لها مثلا انت مالك ده موبايلي يا ستي، كده لبس الخيانه رسمي. مره سالت واحده انت بتعملي كده مش اسمك بتتجسسي عليه؟ كان ردها بطلي بقى سذاجه وعبط، انا بطمن ولو مفيش مشكله وطلع ماشي في السليم اهو يبقى من باب التذكير، افكره لا يقع في الغلط، وهو التكرار يعلم الشطار. بيحصل يا دكتور احمد والله. ازاي حضرتك كده بيحصل كتير قوي حوالينا فعلا موضوع ان الواحد بيراقب وبيتابع فاكرينها ان دي شطاره وعايزه تطمن. ما هي عشان كده بنقول سميها باساميها. اللي بيراقب بيراقب ليه؟ ايه دورك اصلا؟ يعني انت سمي الحاجه اللي بتعملها دي. عشان كده شفتي قلنا في الحلقات زمان ان احنا لما اللعبه اللي حصلت لنا من الشيطان الحاجات الغلط يزينها لنا فيدينا اسم حلو عشان اطمن، عشان اتاكد. طيب ده نتيجه. الفعل بقى اسمه ايه؟ اسمه تجسس، وده حرام في نهي شرعي فيه. اسمه تصنت، وده في نهي شرعي فيه. اسمه اجبار، وده في نهي شرعي فيه. اسمه اكراه، وده في نهي شرعي فيه. فانسى الاسم الايجابي الحلو ده وسميها باساميها. عشان كده احنا سمينا الحلقه التذكير. يعني ايه تذكير؟ انا دوري في الارض اذكر بس. انا في اختبار ولاني في اختبار قد يكون بسبب او من بنود اختباري ان ربنا هيشوف هتعملي ايه لو جوزك عمل كده. هتلتزمي بالمواد اللي في الاختبار ولا هتغيري وتحطي مبررات؟ بالمناسبة اكتر حاجة بتخدع الناس كلمة المبررات، وخدي القاعدة الدقيقة دي: مع المبررات ستفعل كل الموبقات وانت مطمن ومرتاح. والله فعلا. مش احنا قلنا لها مبررها؟ مش احنا قلنا لما تحط الاسم الايجابي بتعرف الدنيا صح؟ الاسم السلبي بيخليك قاعد مش مرتاح عشان تعدله، عارف انك عامل حاجه غلط. يعني هديكي مثال، مثلا الخمره. كلمه خمره لانها ربنا محرمها فبتعمل نفور في الجسم، لكن لو سميتها مشروبات روحيه هترتاح. معايا؟ سميتها شامبين، ده اسم تاني. فلما اتسمت باسم مختلف بقت العقل بيتقبلها عادي. فاهم اقصد ايه؟ وبالتالي لما اسمي الحاجه اللي انا عملتها باسمها الحقيقي فلو غلط هبقى بمنع نفسي وبوقفه. خلينا بس نرجع كده ونشوف الكتب السماويه اتكلمت على موضوع التذكير ده ازاي، عشان نبدا نحط خطوات عمليه ونبين ازاي ممكن يلخبط مجتمعات ويلخبط ناس. وخلي بالك اكتر حد بيتضر هو اللي ما حطش الاسم الصح، مش التاني. احنا هنسمعها علشان في اسئله كتير اكيد شائكه. التوراة فيها ايه بتقول: ابصرها لاذكر ميثاقا ابديا بين الله وبين كل نفس حية في كل جسد على الارض. عايز يذكر بالميثاق اللي حصل بينا مع الله قبل في عالم الذر يعني. اذكر ميثاقي مع يعقوب مذكرا الاقسام والعهود للاباء يعقوب وابراهيم واسحاق، وميثاقي مع ابراهيم، وهكذا. في الانجيل: كتبت اليكم جزئيا ايها الاخوه كمذكر لكم. يعني حتى شوفي هتلاقي كل الانبياء بيتكلموا انا مذكر. في القران: فذكر انما انت مذكر لست عليهم بمسيطر.
نحن اعلم بما يقولون، يعني ربنا بيقول لنا، ربنا عارف هم بيقولوا ايه. وما انت عليهم بجبار، جبار هنا يعني تجبر حد غصب عنه يعمل حاجه. وما انت عليهم بجبار ده نفي اهو، تمام. فذكر بالقران من يخاف وعيد. ذكر، يبقى دوري ان انا اذكر، لا اكراه في الدين. يعني حتى فان تولوا فما عليك الا البلاغ، وفي ايه ثانيه فما على الرسول الا البلاغ وما انت عليهم بوكيل وما انت عليهم بحفيظ. للي بيعايز يطمن بقى، ده حفيظ او وكيل بالظبط. فاللي بيحصل ايه؟ الزوجه مثلا او الزوج على فكره او اي حد يقول لك انا عايز اطمن. تطمن ايه؟ تطمن معناه تصدر حكم. والحكم ده لو هو ايجابي هتطمن، لو هو سلبي هتولع من جوه. طيب او يطلقها او تخلعها ايا كان بقى، ما هو هيحصل نار وحريقه من جوه. بس وصلت لنتيجه، وصلته لنتيجه. طب النتيجه دي ريحته. انتبهي كده. هو انا المفروض دوري ان انا احكم على الشخص واصنفه واقيمه، ولا دوري اذكره فقط؟ يعني هديكي مثال. مثلا انا النهارده واحد ممكن اكون بعمل حاجات خير وحاجات حلوه جدا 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 لا تعد ولا تحصى، كويس، ما حدش يعرف يعدها لي الا اللي خلقني، واجي في مره حلو كده اعمل غلطه، ده يخليني اسود على طول؟ ده حتى يعني ربنا بيقول لنا ان ربنا بيضع الموازين القسط يوم القيامه بدقه. احنا بقى ممكن بكلمه ولا بموقف نصدر حكم على كل شخص، ودي الكارثه. عشان كده ربنا قال لنا ان الحكم الا لله. ده مش شغلك. ان الحكم الا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. هو اللي هيفصل بين الناس، وهو اللي يقول مين الصح ومين اللي غلط. وخلي بالك، لان الحكم حاجه خاصه بالله فقط، لم يسمح لمخلوق على وجه الارض انه يتدخل فيها الا القاضي، بشرط ان يكونوا اتنين مش واحد. سبحان الله. على الاقل اتنين، لانك هتقول حكم على شخص فلازم تكون شايفها من كذا منظور. يعني الكلام ده حتى في الاحكام العاديه دي. انا بتكلم وبالتالي النهارده مثلا واحد بيصلي، بيصوم، بيزكي، بيعمل مناسك الدين، وبيتقي الله وبيعمل كذا، وبعدين يعني حتى ربنا بيتكلم بيوصف المتقين في القرآن، بيقول والذين إذا فعلوا ده وصف المتقين. ده وصف إيه؟ المتقين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. يعني وارد ان يحصل الغلط، فممكن المتقي يغلط. الناس فاكره ان المتقي ما يغلطش. بالمناسبه هقول لهم كلمه مهمه جدا، ما فيش مخلوق على وجه الارض ما بيغلطش. طبعا دي سنه يعني. وبالتالي قد يكون، مش انا بتكلم قدامك اهو، قد يكون بعمل مصيبه دينيه ما حدش يعرفها الا ربنا. بس في حاجه يا دكتور عايز اسال فيها هنا. فعلا ودي سنن الله، وربنا هيحاسب اكيد عباده، لكن انا ممكن ما اتقبلش ان الفعل ده من اللي قدامي، ان ده اثر فيا انا من خلاله. هقول لك بقى، وانتبهي ليها كويس قوي. اذا ذنب ديني اثر فيك، اعرف انك بتعتبر نفسك اله. انا مالي؟ ذنب ديني من ناحيه ايه؟ يعني ما بيصليش مثلا، واحده متجوزه واحد ما بيصليش. حلو، هديكي مثال. اول بقى هشرح لك الحته دي. أوكي. انا النهارده عشان كده قلت لك حلقتين، مش هينفع حلقه واحده، الموضوع مهم. صح. انا النهارده مثلا لو انا عشان اصور فكره الاختبار، انا قاعد في لجنه دلوقتي. اوكي. واحد زميلي قاعد جنبي بيحل، وانا شايفه حل السؤال وفيه 20 سؤال، شايفه بيحل الاسئله صح وفي سؤال بيحله غلط. فانا هعمل ايه؟ هقول له على فكره السؤال ده غلط. لو انا شايفه مثلا ما اسمعش الكلام، هو حر. هبقى متجنن ومتضايق ومولع عليه، متنرفز. ده زميلي وبيعمل امتحان مع نفسه، ما يهمنيش في شيء. ايوه انتبهي بقى، احنا في الارض زوجي ده زميلي في الامتحان، هو زوجي ده من بنود الاختبار. كون زوجك هتقع في الاختبار ولا تبقى فاكر انه اختبار؟ كونه ابنك هتقع في الاختبار ولا تبقى فاكر انه اختبار؟ انت في الدنيا تذكر بس، مالكش دعوه بحد. فربنا حط لنا زوج، حط لنا اولاد عشان ينتبه. بالمناسبه احنا كلنا لا ازواج ولا اولاد، كلنا انفس.
وبالتالي الانفس دي من ضمن اختبارها في نفس ركبت في دور ابن، وفي نفس ركبت في دور اب، وفي نفس ركبت في دور زوجه. ده من بنود الاختبار. هتنسى بقى انك في اختبار ولا تعيش دور الزوج؟ طب حاجه انتبهي بس، او دور الزوجه، دور الزوجه. فده انا اقصده ايه؟ لما احط اسم سلبي ده اللي بيعمل لي نار. مش قلنا ان الحكم الا لله؟ خدي المفاجاه دي بقى، اي حكم سلبي هتحطه انت اللي هتولع بيه، انت اللي هيبقى جواك نار بسبب هذا الحكم او هذا الاسم. طب ممكن اقول حاجه انا قبل ما انسى، بس انا برضو هنسى او يعني حاجات تفاصيل اصلها كتير قوي. اولا انا ممكن مش شرط ان انا اكتشفت مثلا شيء ضايقني جدا او حاجه كانت جسيمه على واقعي، على واقع نفسي انا مثلا ايا كان، مش لازم ان انا اصدر احكام وحش او حلو، لكن ساعتها هختار اكمل او ما اكملش. ده اختياري، بس ده نتيجه للمعرفه، مش نتيجه مثلا المراقبه. اديني عرفت مثلا ان مثلا زوجي طلع خاين. ما انت قطعتي كلامي. كلمه خاين ده اسم سلبي. طب طلع ده غلط. انتبهي بقى، نفترض لو اسقطناها على موضوع زوج عمل علاقه مع واحده، وخلي بالك من دقه الكلام، عمل علاقه مع واحده، الاسم الحقيقي ان هذا الزوج اذنب. ده الاسم الحقيقي. او هذا الزوج خان الميثاق الغليظ مع الله، لان ربنا سمى الجواز ميثاقا غليظا. حلو كده؟ فزوجي خان الميثاق مع ربنا، مش خان انا. لو انا قلت خني انا اللي هولع نار. لكن لو قلت الزوج ده بيذنب وبيعمل فاحشه مثلا، وده ذنب بينه وبين ربنا، ساعتها هبقى هادي وهعرف اخد قرار صح. اما اني انصحه، وانا لو انا بنصحه وانا لو انا زوج اهو وبنصحه وانا حاطه اسم ان هو مذنب، بسهوله هتعرف تخليه يبطل. بسهوله جدا. او لو انا مش قادره، لو انا مش قادر اتاقلم ان هو عمل هذا الذنب، ساعتها هنفصل وانا هادي. تمام. انتبهي بقى، شوفي مشكله لو حطت اسم سلبي. لو قالت جوزي خني، اول حاجه تحصل لها نفسيا الم نفسي ونار من جوه. تاني حاجه هتبدا تحس بفقدان الثقه بالنفس. صح. تالت حاجه هتبدا تحس انها ولا حاجه وانها ما تسواش، لدرجه انه سابها وراح لواحده تانية، وهتبقى جواها فضول تعرف مين دي. طب ما دي نقطه مهمه فعلا عايزين هتخش. انتبهي بقى، معلش، هتنسى الاختبار اللي هي جايه الدنيا تعمله، وهتبدا تحاول تشوف وتبدا احسن مني في ايه بقى. ايوه. انتبهي بقى، وهتفاجئ في الغالب انها شكلها مثلا اوحش منها، تقوم تصدم اكتر. فاهم اقصد ايه؟ لان الشخص اللي انا بعتبرها مثلا بيعكعك، ما بيبصش على الشكل، هو عايز يعكعك وخلاص. ايوه. طب نطلع فاصل ونرجع. هنطلع فاصل ونرجع تاني. رجعنا تاني وبنتكلم عن التذكير، ده عنوان الحلقه، داخل تحتها بقى مسميات كتيره جدا، اهم فيها حاجه اصدار الاحكام على الاخرين، وده اللي مودينا مش هقول في داهيه. وشوفي انتبهي بقى، مش احنا اتكلمنا عن الدين والعباده؟ هو انا بعبد مين لما اروح اعمل كده؟ ايه مصدر معلوماتي اللي قال لي روح اتجسس، روح اطمن؟ يبقى انا اكيد بعبد حاجه غير كلام ربي. ربي ما قاليش كده، فانتبه. مش انا قلت لك ان في ناس فاكره العباده الصلاه والصوم وزكاه بس، المناسك؟ لا، في الدين قال لك ذكر، ده امر ديني اهو، فانت بتعملي عكسه. قال لك لا اكراه، لا ولا تجسسوا ولا تصنتوا، مش فاكر الايه هربت من دماغي معاه. اللي انا اقصده بقى ايه؟ انا لما اتجسس، ما انا بعمل عكس الدين اهو، يبقى انا كده بعبد مين؟ بعبد هوايا. عايز اعرف، ده عباده هوا، ده لب عباده الهوا. طب امتى تكون الحاله سليمه؟ لو انا مثلا عايزه اثبت حاجه علشان اذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، امتى تكون بتبين قوي؟ انتبهي بقى، ودي حته مهمه نتكلم فيها في التبين. التبين معناها ان حد جاي بيتهم شخص بفعل شيء، بفعل شيء، انا هتبين بوسائل التبين. يا جماعه هو عمله ولا لا؟ عندك شهود؟ لا. شكرا. مش دوري بقى اروح اتاكد هو فعلا بيعمل كده ولا لا، انا هتاكد ان الخبر اللي الشخص بيقوله صح ولا غلط. وهيتاكد منه ازاي غير ان هو متابعه؟ انتبهي. انا النهارده ركزي معايا، واحد جاي بيقول لي فلان بيزني، ده مش دوري اتاكد، مش شغلي اصلا، وانا مالي. فلان ده جوزي. لكن فلان انت بس فلان يعرف فلانه وراح امبارح كان قاعد معاها مثلا، خلاص كده،
انا دلوقتي خلي بالك من الحته دي، انا دلوقتي دوري في الدنيا التذكير، خلاص. فانا زوج اهو، طيب زوجي النهارده ممكن يكون بيعمل كذا، هنزل بقى بحجه التبين واروح اشوف هو فعلا بيقابل فلانه ولا لا، عشان اتاكد. ده كده مش تبين. لا. مش تبين. لا كده مش تبين، ده كده تجسس وتسنط. ليه؟ لاني رايح عشان احط حكم. طيب انا بقى نفترض حد جه قال لي جوزك بيعمل كذا، هقوم راجعه للي ربنا امرني بيه. لا، انا هفترض انه بيعمل الذنب ده واحاول اتعامل معاه بطريقه تخليه لو بيعمله يبطله من غير ما اعرف. يعني هديكي مثال، دي قصه حصلت معايا، وانا عارف ان اللي بقوله ده قد يكون صعب على الناس وصادم، لان الناس متبرمجه للاسف. وممكن تلاقي حد قاعد يقول لك ايه يا عم الكلام ده، هقول له ده الاسم اللي انت حاطه ماليش دعوه بيك. حط اسماء صح. فانتبهي كده. مره زوجه من حسن الحظ كان عندها جلسه معايا تاني يوم، فمعديه كده سمعت جوزها بيتكلم في التليفون، فراحت رايحه وراميه ودنها في الصالون، سمعت بالظبط كده. يعني ينفع الكلام ده؟ يعني بقالي اكتر من شهر ما شفتكيش، طب صوتك ده شكلك كده حلو يعني، ده نهاره اسود. اصبري بس. طب هقول لك حاجه، انا هنزل النهارده في ميعادنا زي ما اتفقنا، وهبقى مثلا حاطط ورده حمراء، يعني المهم بيدي لها علامه عشان تعرفوا. طب هتبقي لابسه ايه؟ عرفيني بس لابسه ايه عشان اعرفك. انا متاكد انك اكيد جميله يعني. سمعت الكلام ده. حلو كده. فبقول من حسن الحظ الحمد لله كان عندها جلسه بكره معايا، فقالت طب انا مش هعمل حاجه الا لما اشوف. وانا بحمد ربنا او بشكر ربنا انها عملت كده، لان كان ممكن البيت يخرب. المهم قلت لها تعمل ايه والنبي يا دكتور؟ خليها تقابلني انا. انتبهي بس. فجت حضرت معايا، طبعا كانت متدمره نفسيا. احنا بنعمل جلسات كده لما يكون حد عنده صدمه، ازاي يخليها ما تاثرش عليه خالص، يبقى ثلاجه زي ما بيقولوا، علشان يعرف يفكر صح. حلو كده. قلت لها بصي هنحط احتمالين. اول حاجه ان هو بيعمل كده فعلا. تاني حاجه ان في حاجه تانية انا ما اعرفهاش، فهاخد اسوأ احتمال ان هو بيعمل كده فعلا. تعالي نشوف بقى الدين قال لك اعملي ايه. تمام. خلاص. وخلي بالك من الحته دي، الميثاق الغليظ في الجواز المفروض ان انا دوري اخليها سعيده واتعامل معاها زي ما ربنا امرني، ودورها تخليني سعيد وتتعامل معايا زي ما ربنا امرها. انا بقى غلطت ملهاش دعوه، هي غلطت ماليش دعوه. يعني يوم القيامه ربنا هيقول لي تعالى هنا عملت معاها ايه؟ هقول له ده كانت بتعمل يقول لي مالكش دعوه بيها، ما انا حاسبها، انت عملت ايه بقى؟ ويروح للزوج كده عملت ايه؟ اصله كان بيعمل، مالكيش دعوه، انت عملت ايه بقى؟ فهمت اقصد ايه؟ كل واحد يحاسب لوحده، ما حدش يبرر، كله هيقف لوحده قدام ربنا. فقلت لها مالكيش دعوه، ده ذنب هو بيعمله، عاوزك بقى تعلي الثقه جواه، تبيني له انك واثقه فيه جدا. قالت لي ايه؟ قلت لها اسمع الكلام بس، ده شغلي بقى. اول ما تقابليه بكره قولي له ربنا يبارك لي فيك يا رب، انا بحمد ربنا 1000 مره عليك، لان واحده صاحبتي اكتشفت ان جوزها بيعرف واحده ثانيه، فحالتها النفسيه اتدمرت، فادركت قد ايه انت راجل مخلص وقد ايه نعمه الاخلاص. سلام لو حاطه الورده الحمراء ثانيه واحده بقى. ربنا يبارك لي فيك يا رب، وربنا يحميك يا رب، وربنا يعني قدرني ابقى اشد اخلاصا من اخلاصك. قلت لها لو عملتي كده دي نفسيا هتولع في ضميره. حلو كده. وهتخليه لو بيعمل حاجه غلط هيفتكر كلامك كل ما يجي يغلط، فلازم هيبطل، مش هيعرف يستمتع حتى. ده دورك اللي الدين قالك عليه، مالكيش دعوه بيه بقى. خلاص. قلت لها تابعيه كده. فضلت متابعاه، قالت لي بعد شهر كده على فكره بقاله كتير ما عادش بيعمل حاجه، وانا اصلا شلت الموضوع من دماغي، ما عادش براقب بقى، لا بس انا بشوف تعامله معايا عامل ازاي. قالت لي اول ما بدات ابين له ان انا واثقه، التعامل بينا بقى احسن 1000 مره من الاول. حلو كده. والدنيا استمرت وبقت شايله من دماغها الموضوع ده. قابلتني في مره في كورس بعديها بشهرين 3، قالت لي اسكت يا دكتور شفت اللي حصل؟ قلت لها ايه؟ قولي لي. قالت لي اول امبارح كان كاتب كتاب اخويا، فاحنا في الفرح وبعد ما خلصنا مروحين، اخويا قاعد جنبي راح خبطني كتف قانوني كده، قام قايل لي اشكري جوزك. فانا بقول له ليه؟ قام قايل لها اصل انا كنت مكلفه يختبر لي خطيبتي. لا والله بجد. قالت له ايه؟ راحت قايمه ضرباه. بجد والله. شوفي بقى التجسس بيعمل ايه، او التصنت ممكن يكون هو بيعمل حاجه مش قصده حاجه، هم طبعا ده غباء يعني وده مش صح، ولكن جوزها كان بيكلم خطيبه اخوها يشوف هتخرج معاه ولا لا، وبيقول لها كلام طبعا. لعل وعسى تنزل تقابله علشان يتاكد هي هتجوز، هو هيتجوزها ولا لا. فشوفي عشان كده ما حدش يعرف قلوب الناس الا ربنا.
فاللي بيتصنت او بيتجسس لازم هياخد له سكينه في قلبه، لازم هيفهم الموضوع بطريقه اسوأ ما يمكن. ممكن يكون الشخص التاني عنده فكره في دماغه، عنده حاجه، وبالتالي قد يكون سلبي، قد يكون يا جماعه ما اعرفش. الدين قال لك بقى اعمل ايه في المواقف اللي زي كده. افترض اسوأ حاجه ده ذنب، اتعامل معاه على هذه الطريقه، وانت دورك تذكر مش تجبر الناس توقف. انتبهي. طب انا في نقطه، افرض انا فرضا اكتشفت ان فعلا فلان فلان، مش قصه بقى شك، يعني احنا بنتكلم دلوقتي في منطلق ان شك جايز فيه وجايز لا. حلو. لكن الواحد تيقن بكيفيه حتى لو كانت غلط، او حتى ايا كان جت لها وتاكدت بكيفيه. خلاص اللي تيقن ده عنده تو اوبشن او احتمالين. احتمال ان انا اخدها نيه مع ربنا، ان انا احاول اخليه يطيع ربنا بذكاء بدل ما الخبط البيت، واهدى كده واخليها جزء من اختبار. يا رب ده اختبار اهو وانا قده، خلاص، وهصبر واتكلم عن الصبر ازاي اللي اعمله، والصبر اللي احنا فاهمينه ده في صبر غلط اصلا. هتكلم الصبر الصح بحيث ما ياثرش فيا نفسيا، خلاص بالظبط. وهشوف ده اختبار يا رب ان انا اخلي جوزي او اخلي ابني مثلا يبقى شخص صالح بيطيعك من قلبه مش خايف مني. طب ازاي بقى او لو انا مش قادر انت بس، او لو انا مش قادر خلاص انا هاخد القرار. ازاي ما بس انتبهي، هاخد قرار بهدوء ولا فضح ولا كلام، لان كل ده كلام غلط. يعني لو رحتي قلت لحد تاني انه عمل كذا، دي اسمها غيبه، ده مش شغلك. احنا بنعمل بلاوي تانية باسم الدين. ما تبقاش ممكن من باب الاستشاره، من باب ان حد، هو عشان كده الاستشاره ما تكونش من حد من قرايبه، يعني الاستشاره حد متخصص، لازم متخصص. مش كده، مش في حد متخصص عشان يقدر يساعد ان الدنيا تتحل بطريقه ذكيه وبطريقه اكثر امانه للطرفين. طيب ازاي ان الطرف ما يتاثرش زي ما حضرتك قلت من شويه، انها حست بقى ان انا مفيش ثقه بالنفس، هعيدها بقى. لا يمكن الانسان يتاثر الا لما يحط اسم سلبي فيها ضمير عليه. بيخني، مش بيقدرني، مش بيحبني. هتحط اسماء سلبيه، كل اسم هيعمل نار من جوه. فلو حطيتي 5 يبقى 5 نيران جوه. ما هي مش ممكن تقولها، بس دي واقع فاكت. هي لا مش واقع، لا هو اذنب انتبهي في حقها، بس لا انتبهي. مش في حقها، دي غلط. ايوه انتبهي. ممكن اقول لك ان 95% من الرجال اللي بيعملوا علاقات نسائيه هو بيحب مراته حب لا تتخيله، ولكنه دماغه فيها حاجه غلط. يعني ساعات في رجاله بتيجي تعمل جلسات بيقول لي انا بحب مراتي جدا وعاوز اوقف، مش عارف، قول لي اعمل ايه. فعشان كده اول ما تحط الست مش بتقفل، مش من حقها تقفل نفسيا من الراجل. لا ده مش من حقي، عشان كده لابد ان افرق بين الفعل والفاعل. هقفل لو حطيت اسم عليه، لو حطيت اسم على الفعل عمري ما هقفل. مش قلنا انا بحكم على الفعل؟ وفعلا دي حقيقه بيعملوا بيذنب انا الفعل ده زنا، الفعل ده فاحشه، ده الفعل، وانت انسان محترم مش عارف توقف. هساعدك توقف ازاي؟ يعني اسميه بقى ان هو محترم، لكن هو عمل كله محترم غصب، كل الناس محترمه غصب عني. ولقد كرمنا بني ادم، غصب عني محترم. ده لو انا بصيت له نظره مش محترمه، ده اللي في الدين اسمه كبر. ولا يدخل الجنه من كان في قلبه مثقال ذره من كبر. انتبهي، اللي بيقلل نظرته للناس عشان اذنبه ده متكبر. طيب احنا هنكمل الحلقه الجايه لانها فعلا حلقه محتاجه حلقتين. ان شاء الله نشوفكم الحلقه الجايه على خير، نكمل بقيه ان شاء الله التفكير باذن الله على خير. سلام عليكم.